بننطقها بطرق كتيرة. والأصل واحد، أم. وفي بلدنا كلمة أم بتحوطنا في كل تفصيلة في حياتنا. أم يعني بركة. يا أم هاشم يا زينب يا أم العواجز، شرفت المحروسة ببركات آل البيت. ويا عضرة يا أم النور، باركتي أرضنا للأبد بقدوم. أم يعني فرحة أول مولود. أم آية، أم عادل، وحتى آخر العنقود اللمضة اسمها أم لسان طويل. أم يعني رمز للكفاح وإرادة الشعب. يا صفية يا أم المصريين، بيتك بيت الأمة، منه خرجنا نقول للاحتلال لأ. وأم يعني حاجة حلوة. لأ حرفياً حاجة حلوة. جربتوا أم علي؟ طب سمعتوا أم قوي قبل كده؟ طب شفتوا أم 44؟ خسارة، شكلك ما ذاكرتش أحياء. بس أكيد مدام مصري عارف إن كوكب الشرق اسمها أم كلثوم، وأم الدنيا اسمها مصر. أم في مصر مش بس كلمة، الأم لينا كل حاجة. ماما يعني حنية ورحمة ودفء وحب ملهوش حدود. أمي هي ملاك الحارس امبارح والنهاردة وبكرة، وسيرة طيبة بعد عمر طويل. كل عيد أم، وكل الأمهات طيبين.